بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وأسعد الله صباحكم بكل خير. نحييكم مع صباح هذا اليوم الجميل في مهرجان تحدي قطر لعام 2019. في هذا اليوم يوم الخميس 25 من شهر إبريل لعام 2019، 20 من شعبان لعام 1440 للهجرة، حيث سنشهد في صباح هذا اليوم إقامة 6 أشواط، شوطين لسن الحقائق وشوطين لسن اللقايا وشوطين لسن الجذاع. نتمنى التوفيق والخير والناموس لكل المشاركين. البداية مع أشواط الحقائق وشوط الشلفة الفضية. إضافة إلى الشلفة هناك 300 ألف ريال جائزة نقدية قيمة رصدت للفائزة بالمركز الأول، إضافة إلى جوائز نقدية قيمة من المركز الأول وحتى المركز العاشر. نتمنى التوفيق للجميع. الكل مستعد. تأهلت هذه الهجن على مدار هذا الموسم في أشواطه الرئيسية. إذن سنشاهد اليوم صفوة الهجن في هذا العام في الخليج، في كل مكان تأهلت. مرحب بجميع المشاركين من دول مجلس التعاون الخليجي، وكما نشاهد تصطف الشعارات أمام بوابات الانطلاق. نتمنى التوفيق للجميع. قوام هذا الشوط هو عبارة عن 26 بكرة حاضرة في شوط الشلفة الفضية، في شوط 300 ألف ريال. الكل طامع وطامح لاختطاف في هذا الناموس. لا شك بأن اليوم نواميس اليوم ستبقى خالدة في ذاكرة الجماهير والملاك، لحظات تاريخية سنشاهدها في هذا المهرجان التاريخي في هذا اليوم، وما هي إلا لحظات مشاهدينا الأعزاء. وينطلق شوط الشلفة الخاص بالحقائق البكار وحبست الأنفاس. العيون تراقب في هذه اللحظات بوابات الانطلاق، وهكذا مشاهدينا الأعزاء ينطلق شوط الشلفة. بسم الله وعلى بركة الله. بسم الله نبدأ وعليه نتوكل، ومنه سبحانه وتعالى نطلب التوفيق والسداد والنجاح. تنطلق الأسماء، تنطلق الشعارات مع شحذ الهمم في هذه الأشواط القمم، أول أشواطنا وقمة قمم الحقائق في هذا العام. في هذا المهرجان سنتعرف على بطلة ونجمة في هذا الموسم كاملا، حيث تجتمع السبق، تجتمع الندر في مهرجان تحدي قطر، حيث ينطلق هذا المهرجان بالتوجيهات السامية والأوامر الكريمة من سيدي حضرة صاحب السمو الشيخ تميم بن حمد آل ثاني أمير البلاد المفدى، تميم المكارم، تميم العطايا، يحفظه الله ويرعاه. شوط الشلفة يا ملاك يا مضمرين. أرحب بالمشاهدين عبر هذا النقل الحي والمباشر عبر قناة الريان الفضائية والقنوات الناقلة. مقدمة الشوط الظبي زيد بن مبارك بن زيد المري مع المركز الأول مع صدارة الشوط، تليها مراويس عبد الله بن علي بن راشد بن جهيم مع المركز الثاني. دور المركز الثالث ربية تتقدم لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، يقدم ربية في المركز الثالث. دور المركز الرابع وصلة خيرة مهدي بن بطشان بن صالح اليامي على المركز الرابع، بينما المركز الخامس ومن تتقدم فيه برمودا سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل مع المركز الخامس. وهذا هو مثلث برمودا اليوم، شعار والشعارات الحاضرة اليوم في معركة الحقائق. شوط التحدي، مهرجان التحدي، سمي هذا الميدان على اسم هذا المهرجان الكبير لعام 2019، مهرجان التحدي. لمن ناموس هذا الشوط؟ لمن الشلفة يا مضمرين؟ أبناء المملكة العربية السعودية مع المركز الأول ممثلين بشعار بن جهيم، أو أبناء الكويت مع المركز الأول بن جهيم قادم للمشاركة من ميدان الشهيد. مرحبا بضيوفنا الكرام، مرحبا بضيوفنا الأعزاء من كل مكان.
بطشان بن جهيم مع المركز الأول، مراويس عبد الله بن علي بن راشد المري مع المركز الأول، ربية مع المركز الثاني، الشلفة يا أبو عبد الله، الشلفة يا المسند، وبطشان اليامي أحد القادمين من ميدان نجران، أحد المنافسين الأكفاء في مثل هذه الأيام ومثل هذه الأشواط قادم. شعار بطشان اليامي على ظهر خيره مهدي بن بطشان بن صالح اليامي مع المركز الثالث، الدور دور المركز الرابع، ومن تتقدم تصل الظبي زيد بن مبارك بن زيد المري، ويصل الشعار البرشلوني، تصل غازية سالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي على المركز الخامس، تنتقل بشعار الأبطال والشعار البرشلوني إلى المركز الرابع في هذه اللحظات. وهناك أسماء قادمة، جميع هذه الأسماء مرشحة اليوم لاختطاف الشلفة، وجميع هذه الأسماء تاريخية، تأهلت في الأشواط الأولى الرئيسية، تأهلت في أشواط نارية. اليوم المحك الحقيقي اليوم لهذه الشعارات، المحك الحقيقي يوم النخبة، يوم الكبار، يوم الكبار. وأيضا في هذا المضمار بن شعيل برمودا، الله يا سلام السلام، اشعلها بن شعيل، اشعلها بن شعيل، لجة طارت لجة، علي بن راشد بن علي آل بريس خطفت المقدمة 1200 متر، برمودا بن شعيل مع المركز الثاني، غازية النعيمي مع المركز الثالث، المركز الرابع عند المسند، المركز الخامس بن جهيم. ونعود إلى مقدمة الشوط، لجة صاحبة رئيس الكويت قبل أيام في مهرجان الكويت، حاصلة على الكاس، لجة وقادمة من ميدان المملكة العربية السعودية، بينما بن شعيل مع المركز الثاني، لجة طارت بالشلفة، برمودة مع المركز الثاني، برمودة بن شعيل مع المركز الثاني، تحركت برمودة، تحركت وانطلقت، ولكن لجة اللحظات الحاسمة، علي بن راشد بن علي آل بريس مع المركز الأول، ولكن برمودة سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، أشعلها بن شعيل، خطف الشلفة في مهرجان التحدي، والعصا قوس، أقوى الحقائق، القوس قوسك والسهام سهامك يا بن شعيل، روح يا بن شعيل، روح، سلام شحاني، خيرة الحقائق اليوم من ميدان الشحانية، أقوى الحقائق 2019 شلفة درهام التحدي مع برمودا 2019، والعصا قوس يحققها بن شعيل اليوم. سلام يا برمودا، سلام يا برمودا، سلام، تهانينا لسعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، والعصا في الابطال ما تحرك، الثقة موجودة مع برمودا، سلام، حيوا برمودا، الشلفة مع بن شعيل، تهانينا والناموس. المركز الثاني لجة لعلي بن راشد بن علي آل بريس، المركز الثالث وصلت ضيوف لراشد بن سالم بن محمد الغيثاني، المركز الرابع وصلت سيوف لسعيد بن بطي بن محمد الحسنان، المركز الخامس خيره لمهدي بن بطشان بن صالح اليامي. هذه نتيجتنا مشاهدينا الاعزاء والحفل الكريم للخمسة المراكز المتقدمة الأولى، بينما الجوائز النقدية القيمة حتى المركز العاشر. إذا تهانينا والناموس لمالك برمودا من خطفت الجائزة النقدية القيمة والشلفة الفضية اليوم. شلفة الحقائق 2019 ذهب مع مالك برمودا سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، تهانينا والناموس، حاصلة على عدة جوائز في هذا الموسم، تهانينا، وتتوج هذا الموسم وتختتم هذا الموسم لتنتقل بإذن الله في الموسم القادم إلى سن الجذاع، إلى سن اللقاية. تهانينا والناموس. توقيت مميز يسجل في هذا الصباح، والعصا في الابطال 5 دقائق 49 ثانية 73 جزء من الثانية. الله على هذا التوقيت. الشلفة الفضية وال300 ألف ريال تتجه إلى مالك برمودا سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل. المركز الثاني لجة قطعت المسافة في 5 دقائق 51 ثانية 9 أجزاء
من الثانية التهاني والناموس لمالك لجة علي بن راشد بن علي آل بريس. المركز الثالث وصلت ضيوف، قطعت المسافة في 5 دقائق 53 ثانية 46 جزء من الثانية. التهاني والناموس لمالك ضيوف راشد بن سالم بن محمد الغيثاني. تهانينا والناموس للجميع. أذكر السادة المستمعين وإخواني الأعزاء الفائزين برموز الفترة الصباحية اليوم بأن التتويج سيكون بعد شوط الجداع في الفترة الصباحية. إذن ننوه للسادة الفائزين برموز المهرجان التحدي في الفترة الصباحية بأن التتويج مباشرة بعد نهاية أشواط الفترة الصباحية، وينطلق شوط الخنجر للحقائق القعدان. وأرحب بمحمد بن عايض الصواب. شكرا محمد بن بريك. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله نبدأ وبنستعين. مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان، أسعد الله صباحكم بكل خير وبركة. مشاهدينا الكرام متابعينا، تنطلق منافسات درهام التحدي، تنطلق تحديات الختام هنا على أرضية ميدان الشحانية. على بركة الله ينطلق خنجر القعدان. الحقائق نتابع هذه الانطلاقة، نتابع هذه النخبة المشاركة في درهام التحدي الخاص بالقعدان. على بركة الله متابعين الكرام، تنطلق هذه الأسماء باحثة عن الخنجر الفضي لهذا العام 2019 في منافسات قوية، في تحديات، في حضور مميز. نبدأ بالبداية وتابع حواس هنا على البداية والصدارة. عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شحيل أول المنطلقين، أول الباحثين عن خنجر القعدان، بينما أتابع ثاني المراكز وصول من شاهين محمد بن جار الله بن حمد بن ضرمان من يتقدم مع ثاني المراكز، بينما أتابع من الجانب الآخر وصول من الإحصان حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شحيل يتقدم مع الإحصان، بينما أتابع في هذه اللحظات وصول من رمز علي بن ناصر بن علي آل مريزيق المري يتقدم مع هذه اللحظات، مع تواجد رمز باحثا عن هذا الرمز الغالي. ومن الجانب الآخر أتابع في هذه اللحظات وصول من هياض سعيد بن راشد بن صالح الجربوعي يتقدم مع هياض. هذه الأسماء المنطلقة مشاهدينا الكرام في خنجر القعدان الحقائق في درهام التحدي، تنطلق على أرضية ميدان التحدي. ولكن أعود مع الإحصان. ينطلق بن شحيل يشعل نار المنافسة. يبدأ بهذه البداية حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شحيل يتقدم هنا على أول المراكز. مشاهدينا الكرام، هذا الشعار المميز شعار بن شحيل، يتقدم الجميع. الله الله، ولكن وصول هنا مع حواس، ولكن أتابع التقدم في هذه اللحظات من الجانب الآخر. يتقدم الهكر حمد بن جار الله بن محمد آل بريد المري. وهنا الأسماء، بينما أتابع رمز علي بن ناصر بن علي آل مريزيق المري القادم في هذه اللحظات، بينما أتابع وصول من شاهين محمد بن جار الله بن حمد بن ضرمان. وهنا أتابع القادم، وصل في هذه اللحظات، وصل وطني هجن السيلية تتقدم في هذه اللحظات باحثة عن هذا الرمز الغالي. ولكن أعود إلى الصدارة، أعود إلى الإحصان. الله يا بن شحيل هنا مع الصدارة، مع البداية حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شحيل ينطلق على أول المراكز. ولكن أتابع حواس القادم في هذه اللحظات. عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شحيل يتقدم مع ثاني المراكز،
وصل رمز، وصل بمريزيق علي بن ناصر بن علي آل مريزيق المري مع الكل الأخير. الله يا الأسماء، الله يا هذا الرمز. ولكن نتابع القادم وطني مع رابع المراكز لهجر السيلية ووصول من الهكر حمد بن جار الله بن محمد آل بريد المري يتقدم في هذه اللحظات. ولكن أعود مع شعار بن شعيل. الله، حواس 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 ينطلق على الصدارة. عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل هنا مع خنجر القعدان مع أقوى أشواط الحقائق. الله الله، خنجر هنا، خنجر مشاهدينا الكرام في هذا الختام في درهام التحدي. ولكن أتابع الإحصان قادم مع ثاني المراكز حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل. وهنا أتابع رمز لعلي بن ناصر بن علي آل بريزيق المري. ولكن غادر حواس، غادر مع الصدارة عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل يغادر بالناموس. حواس حواس حواس، سجلوا هذا الخنجر، سجلوا هذا الانتصار. درهام التحدي مع حواس تهانينا والناموس لعبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز الإحصان لحمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل. ثالث المراكز كان الوصول من رمز علي بن ناصر بن علي آل بريزيق المري. ورابع المراكز وصل مشاهدينا الكرام هياض لسعيد بن راشد بن صالح الجربوع المري. وخامس المراكز كان الوصول من بديع عبد الرحمن بن عبد العزيز بن خالد العطية. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام متابعينا في كل مكان. تابعنا شعار بن شعيل من كان حاضرا في أقوى أشواط القعدان لينتزع خنجر القعدان في هذا الدرهام، درهام التحدي. انتزع حواس مشاهدينا الكرام في مع هذه الأسماء، أسماء نخبة حضرت في هذا الدرهام. وتوقيته الزمني 5 دقائق 50 ثانية 53 جزء من الثانية. نهني مالك حواس عبد الله بن حمد بن عبد الله بن سعد بن شعيل على هذا الفوز والانتصار. بينما وصل في ثاني المراكز الإحصان وحضور أيضا مميز هنا ب5 دقائق 52 ثانية 67 جزء من الثانية. نهني حمد بن سالم بن عبد الله بن سعد بن شعيل على حصوله على المركز الثاني. بينما وصل في ثالث المراكز وصل رمز ب5 دقائق 54 ثانية 37 جزء من الثانية. نهني مالك رمز علي بن ناصر بن علي آل بريزيق المري. هكذا كانت النتيجة مشاهدينا الكرام مع منافسات الحقائق في يوم الختام في درهام التحدي. تهانينا والناموس للجميع.
الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام في كل مكان، أسعد الله صباحكم جميعا بكل خير. أهلا وسهلا بكل عشاق الأصالة في الخليج، في الوطن العربي الكبير، في هذا اليوم الخاص بدرهام التحدي، يوم الخميس 25 من إبريل 2019، اليوم الذي يوافق لل20 من شعبان عام 1440 للهجرة، حيث يلتقي أبناء الخليج في كل عام وفي هذه الأيام تحديدا مع هذا الدرهام الذي ينتظره الجميع بوجود نخبة من الهجن العربية الأصيلة التي تأهلت من خلال ما قدمته من الأشواط الرئيسية، وفي الأشواط الرئيسية تحديدا من إنجازات سابقة. نهني كل الفائزين في هذا الصباح في الأشواط الخاصة بالحقائق. وفاصل قصير إن شاء الله ونتواصل مع انطلاقة الشلفة الخاصة بسن اللقاية. نتمنى التوفيق للجميع. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطعمني وإياكم من ثمار الدنيا ومن ثمار الآخرة، فلك الحمد ولك الشكر، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ثمرات القرآن، رمضان كله بركة. هكذا دولة قطر في معركة نهضتها، تسير عجلة التقدم فيها بسم الله وعلى بركة الله. هذه الحلقة ستكون مميزة مشاهدينا الكرام. هل نجاحك في فيلم الحدود بيغير من رأيك في هذا المجال؟ 50 عام إلى الوراء. ما شاء الله. 50 عام الآن. حقيقة أبو محمد صور ثرية، يعني تنطق برائحة الزمن الجميل. أول شيء ظهرت فيه كان نشرة الأخبار، وقريتها من ثاني يوم على طول. الرعيل التلفزيوني الأول في قطر تشاهدونه غدا الساعة 8 مساء على قناة الريان. القلب محل نظر الرحمن، احرص على ألا يكون في قلبك إلا ما يرتضيه الله عز وجل، إلا ما يحبه الله تعالى. قصص من السيرة، رمضان كله بركة. تبرهن دولة قطر على مكانتها الاقتصادية والتجارية الهامة على الخارطة الدولية. لا شك أن اقتصاد قطر اقتصاد جاذب. تمكنت بورصة قطر من ترسيخ مكانتها كأبرز أسواق المال الإقليمية. ما كان هذا الأداء الحسن لولا الاقتصاد القطري. اقتصاد تشاهدونه الاثنين الساعة 9 مساء مباشرة على قناة الريان. قطر بالنسبة لي قصة كفاح وصمود، تتمثل بأشياء وايد حلوة نشوفها فيها. أكبر رمز أقدر أفتخر فيه في العالم تمثيل دولة قطر في جميع المحافل. إحنا واعيين على الدنيا وكانت قطر بالنسبة لنا كل شيء. بنت الوطن تشاهدونها الأحد الساعة 8:30 مساء على قناة الريان. الكل يبحث عن مستوى أفضل مما قدمه في العام الماضي. حصلت على بكرة جامعة الشكل والركض، هذا نوع فاخر. في السبوق عندك حد أمرين، إذا ما عندك إنتاج بتروح للمشترى. بغض النظر عن السبوق أنت تساير للشوط. بعد توفيق الله السبوق هي لها الدور الرئيسي.
هكذا هي السباقات وهكذا هي المنافسات. الريس تشاهدونه الأحد الساعة 9 مساء مباشرة على قناة الريان. نستضيف في هذا البرنامج فاستقم كما أمرت، نستضيف مشايخ فضلاء ومربين أعزاء. فاستقم كما أمرت، رمضان كله بركة. أقوى السباقات، أهم المحللين، لعشاق ومحبي الخيل. كونوا معنا أسبوعياً في تغطية لأبرز السباقات المحلية والعالمية، نناقشها ونحللها مع أفضل المختصين في عالم سباقات الخيل. الميدان تشاهدونه الثلاثاء الساعة 9 مساء مباشرة على قناة الريان. صباحكم عز وفخر وصباحكم قطري بامتياز. أطل عليكم اليوم من مقر قناة الريان الجديد، حلقة جديدة من برنامجكم الصباح رباح اللي راح يطلع عليكم يوميا من استوديو عبد الوهاب المطوع. ومثل ما أنا اليوم وصلت وقاعدة أكلمك، تقدرين أنتي توصلين لمكان أنتي تختارينه. حبي نفسك، آمني بنفسك، قوي نفسك، طلعي لنا أجمل وأقوى ما عندك، لأن احنا نحتاجك في حياتنا. الإيمان والاعتقاد الجازم بإمكانية النجاح هو أول وأهم خطوة لبلوغك هدفك. الصباح رباح تشاهدونه من الأحد إلى الخميس الساعة 10 صباحا مباشرة على قناة الريان. مجلة الريان عدد إبريل 2019. الدكتور حسن رشيد أرشيف إذاعة قطر ثروة ثقافية. رسام الكاريكاتير سعد المهندي، ركزت خلال الحصار على الكاريكاتير السياسي. الشاعر فهد فيحان العتيبي، مشاركتي في شاعر الجامعات نقلة نوعية في مسيرتي الشعرية. معرض سوق واقف للعسل في نسخته الثانية يجذب المنتجين والمستهلكين. ونقرأ أيضاً تحقيقات ولقاءات مختلفة وزوايا مميزة في ملف الثقافة. لقاءات فنية وتغطيات مميزة في ملف الحان، بالإضافة إلى قصائد لنجوم الشعر ولقاءات جديدة في ملف فوزان. يمكنكم متابعة وتحميل المجلة وإصداراتها الخاصة من خلال تطبيقاتها وموقعها الإلكتروني الريان magazine.qa. الريان مجلة تقتنيها. بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الإخوة المتابعون مشاهدينا الكرام، مرة أخرى نعود لحضراتكم في هذا النقل الحي والمباشر عبر شاشات قناة الريان الفضائية وقناة الدوري والكأس ضمن هذا الدرهام الغالي على قلوب أبناء الخليج. ننتظر انطلاقة ثالث أشواط صبيحة هذا اليوم، وهو شوط الشلفة الخاصة بسن اللقاية في هذا الدرهام، درهام التحدي
بالإضافة إلى الجائزة النقدية القيمة التي رصدت في هذا الشوط، عبارة عن 500,000 ريال قطري كهدية قدمت لمن ينتزع ويحقق ناموس الشوط الأول. طبعا شوط خاص باللقاية، مسافة هذا الشوط 5 كيلومترات. نتمنى إن شاء الله التوفيق لكل المشاركين من أبناء الخليج الحاضرين في هذا الشوط وفي هذا اليوم تحديدا. نتمنى التوفيق للجميع. نهني الفائز بالشلفة الخاصة بالإبكار وشعار بن شعيل الذي حقق أول الأشواط الصباحية في هذا اليوم. برمودا التي خطفت شلفة الإبكار حاملة لشعار سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، أول الأشواط الصباحية في سن الحقائق. وحضر قبل لحظات في شوط الخنجر الخاص بالقعدان حواس منتزع ومحقق الناموس بشعار عبد الله بن حمد بن عبد الله بن شعيل، الشعار الشطرنجي الذي خطف الخنجر الخاص بالقعدان. شوطين انتهت وننتظر استعداد وانطلاق هذا الشوط الخاص بالإبكار في سن اللقاية. نتمنى التوفيق إن شاء الله للجميع. بداية إن شاء الله موفقة في صباح هذا اليوم. هناك الأشواط الرئيسية أيضا الخاصة بالثنايا والخاصة بالحيل والزمول ستنطلق إن شاء الله في تمام 3:30 من عصر هذا اليوم. الأشواط الخاصة بالكبار مع 8 كيلومترات. نتمنى التوفيق للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله نبدأ، بسم الله نستعين. أيها الإخوة المتابعون مشاهدين الكرام في كل مكان في الوطن العربي الكبير، انطلقنا وعلى بركة الله توكلنا. انطلقنا مع هذا الشوط، شوط الشلفة. يا سلام، شلف اللقاية، شلف اللقاية في درهام التحدي، في آخر درهام في هذا الموسم، في هذا الموسم لهذا السن، سن اللقاية. نبدأ مع هذا الشوط مع اللقاية، وتحية لكل المشاركين في هذا الشوط. نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله، نتمنى التوفيق للكل، لكل الحاضرين. البداية مع من؟ مع الشعار السيلاوي الكبير والخطير والمثير. الله، وصلت نسايم على المركز الأول، نسايم لهجن السيلية على مقدمة وصدارة الشوط. المركز الثاني من قزوين، حزام بن زيد بن محمد بن محسن آل بحيح على المركز الثاني. المركز الثالث العنود راشد بن محمد بن عبد الله زقيبة المري. المركز الرابع هذه المتقدمة أفراح، ونعيش بالأفراح هذا اليوم، أفراح درهام التحدي والنواميس في هذا الميدان، ميدان التحدي. أفراح جابر بن حمد بن حسين بن علي الجرحب. المركز الخامس، عطوني المركز الخامس. الله، الدوحة يا أهل الدوحة في هذا المسار تنطلق باحثة عن الشلفة بشعار سعيد بن مبارك بن محمد آل جهويل المري على المركز الخامس. هذا النداء، الجوائز للمراكز العشرة في شوط الشلفة يا أخواني. شوط الشلفة لمن؟ شلفة درهام التحدي. يا سلام، الله يعين المضمرين، الله يعينكم يا مضمرين. 28 اسم في هذا الشوط، ما فيهن اللي ما اخذت لها شلفة ولا اخذت لها شوط رئيسي، ما فيهن اللي ما اخذت كاس، ما فيهن اللي ما قدمت انجاز رئيسي اهلها لدرهام التحدي. يا سلام، الشعار السيلاوي. الله، عبد الله بن سعيد العيدة يتابع الآن على الهواء مباشرة من العاصمة البريطانية لندن، يتابع على الهواء. بوسعيد، يا سلام، نتمنى لك التوفيق بوسعيد. الله،
ولكن العنود، عنود الصيد صادتني وانا من صاد يا عبد الله يا بن سعيد العيدة، صادتني وانا من صاد العنود بشعار راشد بن محمد بن عبد الله زقيب المري. ولكن الموهوب يتقدم، ينطلق مع المركز الثالث مع افراح جابر بن محمد بن حسين بن علي الجرحم. خطير هذا الاسم. المركز الرابع اعطوني الدوحة اللي بالمركز الرابع بشعار سعيد بن مبارك بن محمد الجهويل المري وشعار الوعبي ومالكه. يتقدم على المركز الخامس مع قزوين بشعار حزام بن زيد بن محمد بن محسن البحيح وشعار الزعبي. شعار الزعبي يتقدم. الله، هذه لمحة راشد بن بطي الزعبي. الله، تنطلق وحاصلة على شلفة في ختام سباق سمو الأمير. خطفت الشلفة في شوط الإنتاج. مرحبا بهذا الشعار ومالكه. الله، المركز الخامس هذه أعلناها قبل قليل. يا سلام، الله يعين المضمرين يا أخواني. الشلفة هناك عند خط النهاية ومعها 500,000 ريال قطري. لكن شوفوا بعد المراكز يا أخواني. عينكم على هذا الكم من الشعارات. يا لهذه الأسماء. الشلفة يا بن جرحم. روح إلى الشلفة، روح يا الموهوب، روح إلى الشلفة، شلفة درهم التحدي. الله، هذه المتقدمة أفراح جابر بن حمد بن حسين بن علي الجرحب على المركز الأول. راشد بن بط الزعبي بالمركز الثاني مع لمحة على المركز الثاني. راشد بن بط الزعبي يقدم لمحة. المركز الثالث وينها يا مبارك؟ المركز الثالث هذه اللي بالمركز الثالث تنطلق الدوحة. سعيد بن مبارك بن محمد الجهويل. المركز الرابع العنود راشد بن محمد بن عبد الله الزقيبة. والمركز الخامس الشعار السيلاوي ينطلق مع نسايم. يا نسيم الصباح، نسيم الشلفة يا الموهوب. الكيلومتر الأخير، كيلو الإبداع، كيلو الصراع. ماذا تنتظر يا راشد يا بن بط الزعبي؟ ماذا تنتظر؟ الشلفة راحت مع الموهوب. شعار بن جرحب، شعار له صولات وله جولات وله تاريخ مشرف. يا سلام، الشلفة وسحايب قادمة. جابر بن محمد بن مبارك النابت تتقدم نوايد. مرحبا يا نوايد، شعار هجن السيلية. ولكن الشلفة يا اخواني، الشلفة لمن يا بن جرحب؟ لا تروح الشلفة يا بن جرحب، لا تروح الشلفة الموهوب مع الشلفة. يا راعيها الشلفة. سحايب افراح بن جرحب خطفت الشلفة. الله، يا لأفراحك يا بن جرحب، يا لفرحة الموهوب، يا لهذه الفرحة العارمة. ومن الإنتاج إلى الشلفة في درهام التحدي. وتخطف الشلفة في هذا الشوط. تهنئة خاصة للوالد علي بن حمد بن جرحب على فوز
أفراح بهذا الشوط وخطفت الشلفة في هذا الشوط. تهانينا والناموس لجابر بن حمد بن حسين بن علي بن جرحب، تهنئة خاصة للوالد حمد بن حسين بن علي بن جرحب على خطف هذا الشوط. تهانينا والناموس لأنجالي الكرام. المركز الثاني سحايب جابر بن محمد بن مبارك النابت المري. المركز الثالث نوايد لهجن السيلية. المركز الرابع لمحة لراشد بن بطي بن محمد الزعبي. المركز الخامس عناد لخليفة بن حمد بن خليفة العطية. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار، صراع الشلفة يحققها وينتزعها شعار الموهوب بعد معركة طاحنة. الشلفة و500,000 ريال قطري. هذه هدية قدمت لمالك أفراح خاطفة الشلفة في هذا الشوط، شوط اللقاية 7 دقائق 25 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لهذا الشعار الكبير. المركز الثاني 7 دقائق 26 ثانية، وفاء وتماما وكمالا. هذه سحايب لجابر بن محمد بن مبارك آل نابت المري. تهانينا والناموس. المركز الثالث نوايد بشعار هجن السيلية التابع للورد عبد الله بن سعيد العيدة، وصلت بالمركز الثالث 7 دقائق 28 ثانية، 4 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. متابعينا مشاهدينا الكرام، صراع الكبار وأفراح. جابت الأفراح للموهوب بن جرحب في هذا الشوط الخاص باللقاية، وخطفت الشلفة في هذا الشوط. شلفة درهام التحدي، آخر درهام لأفراح في هذا الموسم، تحقق ناموس والأروع. تهانينا والناموس للجميع. بسم الله الرحمن الرحيم. متابعينا مشاهدينا الأعزاء، أسعد الله صباحكم وجميع أوقاتكم بكل خير. أحييكم وأرحب بكم أجمل وأطيب تحية، فسلام من الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته من هنا من على أرضية هذا الميدان، ميدان التحدي، ميدان الشحانية لسباقات الهجن العربية الأصيلة في مهرجان التحدي. إذا متابعينا الأعزاء، على بركة الله ينطلق بحفظ من الله ورعايته الخنجر الفضي للقاية القعدان، ومن مسافة 5 كيلومترات. أتقدم متابعينا الأعزاء، أتقدم مستمعين الأفاضل، أتقدم أيها المتابعين مع المركز الأول. أرى بارود مع المركز الأول يتقدم بشعار هجن السيلية على المركز الأول. من يتقدمون أبناء السيلية مع المركز الأول مع بارود على أول الأسماء. ثاني التحديات، ثاني الأسماء، يصل السمح مع المركز الثاني محمد بن عبد الله بن خالد العطية، من يقدم لنا السمح. وهذا الشوط ما فيه مسامح يا العطية، شوط خنجر، شوط غالي عند الجميع. المركز الثالث يصل ثالث الأسماء، يتقدم مع المركز الثالث نبيه على ثالث الأسماء. سعيد بن راشد بن عبد الله بن مبخوت بن قرح يتقدم مع نبيه، يتقدم مع نبيه على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل في هذه اللحظات، يتقدم في رابع الأسماء الريان محمد بن طينان بن عايض العذبة المري، يقدم لنا في هذه اللحظات الريان. المركز الخامس، خامس التحديات، يصل متابعين الأعزاء، يتقدم مبلش يا بن نايفة، مبلش حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري، يتقدم بمبلش، يندفع بمبلش نحو الخنجر الفضي. هكذا كانت النتيجة متابعينا مشاهدينا الأعزاء لل5 المراكز المتقدمة. ولكن أعود مع الشعار السيلاوي، أعود مع الشعار السيلاوي، أعود مع بارود. هجن السيلية، هجن السيلية تتحكم
تتحكم بهذا المسار، تتحكم بهذا الخنجر، تتحكم بهذا الشوط. على المركز الأول يتحكم بارود عبد الله بن سعيد العيدة، يقدم لنا بارود بهذا الشعار السيلاوي. ولكن القادم السمح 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 مع المركز الثاني، يتقدم بشعار محمد بن عبد الله بن خالد العطية. المركز الثالث يصل مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية مساندا لسمح على ثالث الأسماء. المركز الرابع يصل شعار الزعبي على رابع الأسماء، يتقدم شعار الزعبي مع نبيه سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي. يلا يا الزعبي، بهذا الشوط غالي، غالي عند الجميع، غالي عند المشاركين، غالي عند المشجعين، غالي عند المتابعين. الخنجر الفضي المركز الرابع يصل في هذه اللحظات مبلش بن نايفة، مبلش بن نايفة على رابع الأسماء حمد بن محمد بن حمد بن نايفة الهاجري. المركز الخامس في هذه اللحظات يتقدم على خامس الأسماء مبلش. هكذا متابعين الأعزاء، هي الخمسة الأسماء المشاركة، هي الخمسة الشعارات المساندة على المراكز الخمسة. الله، ولكن بارود هجن السيلية، بارود هجن السيلية، بارود هجن السيلية لا زال متحكما في هذا المسار الكبير، في هذا المسار المثير، في هذا المسار الخطير. هجن السيلية لا زالت متقبضة على عرش الصدارة، على عرش المركز الأول. بارود يا أبو سعيد. المركز الثاني يصل سمح، يتقدم العطية مساندا بسمح، ويتقدم أيضا بمقدم. مقدم مع المركز الثاني، مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية على ثاني الأسماء. المركز الثالث يصل متابعين الأعزاء السمح محمد بن عبد الله بن خالد العطية. المركز الرابع أشوف شعار سعيد، أشوف شعار الزعبي على رابع الأسماء. يتقدم نبيه مع المركز الرابع، نبيه سعيد بن راشد بن عبد الله الزعبي. المركز الخامس بن نايفة ومبلش، وأيضا يصل شعار البريدي مع مبلش حمد بن جار الله بن علي بن حسين على خامس الأسماء. ولكن بارود يقترب من الخنجر، يقترب من الخنجر، يقترب من الخنجر. الخنجر الفضي 1200 يا متابعين الأعزاء، أيها المتابعين الأعزاء. لا زالت هجن السيلية متحكمة مع الخنجر، متحكمة بهذا المسار. يتحكم مولر مع المركز الأول، ولكن مقدم مع المركز الثاني. الكيلو الأخير، الكيلو الخطير، الكيلو المثير. مبلش، ولكن الدهن مع المركز الثالث. الدهن يتقدم، والبريدي مع مبلش مع المركز الثاني. ويصل في هذه اللحظات الفايز وبن قطامي. ولكن متابعين الأعزاء، أعود مع مقدم العطية مقدم مع المركز الأول، مقدم مع الريادة، مع الخنجر الفضي، الخنجر اللحظات الأخيرة، الأمتار الأخيرة. مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، غادر بالخنجر، الخنجر الفضي. ولكن البريدي مبلش حمد بن جار الله بن علي بن حسين. ولكن مقدم يا المشاغب، لابد ان تشاغب بهذا الشوط. شوط خنجر غالي عند الجميع. مقدم غادر بالخنجر، مبلش البريدي مع المركز الثاني. ولكن مقدم الخنجر مع مقدم مع الخنجر. سلام يا العطية، سلام، تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار. عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية المركز الثاني. وصل مبلش حمد بن جار الله بن علي بن حسين البريدي المركز الثالث. شاهين هادي بن سعيد بن محمد بن قطامي المركز الرابع. رابع الأسماء مبلش حمد بن محمد بن حمد بن نايف الهاجري المركز الخامس. وصل المهيب
محمد بن ناصر بن محمد بن ناصر الشنجل. إذا متابعينا مشاهدينا الأعزاء، راقبنا شعار العطية مع مقدم من اختطف الخنجر الفضي في مهرجان التحدي بكل ثقة وبكل تميز وبكل إبداع. ها هي متابعينا الأعزاء، ها هو ملخص مقدم من انتزع هذا الشوط بكل جدارة. التوقيت الزمني 7 دقائق 24 ثانية، جزئين من الثانية. تهانينا والناموس على هذا الفوز والانتصار لمالك مقدم عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وناموس يا المشاغب ناموس المركز الثاني وصل في هذه اللحظات. المركز الثاني مبلش حمد بن جلال الله بن علي بن حسين البريدي. التوقيت الزمني 7 دقائق 25 ثانية، 3 أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس لمالك مبلش حمد بن جلال الله بن علي بن حسين البريدي. المركز الثالث وصل شاهين هادي بن سعيد بن محمد بن قطامي. التوقيت الزمني 7 دقائق 26 ثانية بدون أي أجزاء من الثانية. تهانينا والناموس للجميع. أيها الإخوة المتابعون ومشاهدينا الكرام، انتهت أشواط اللقاية في هذا الصباح. تابعنا أشواطا مليئة بالإثارة والمتعة في هذا الدرهام، درهام التحدي، تحديدا في هذا اليوم 25 من إبريل 2019. وكانت أفراح بشعار جابر بن حمد بن حسين بن علي بن جرحب، خاطفة الشلفة في شوط اللقاية البكار، شلفة درهام التحدي في هذا الصباح تتابعونها الآن على الهواء مباشرة. هذه أفراح، وأفراح بن جرحب غير اليوم، أفراح الموهوب غير اليوم. نهنيه ونهني إخوانه، وتهنئة خاصة للوالد حمد بن حسين بن علي بن جرحب على هذا الفوز المستحق. وتابعنا قبل لحظات مقدم بشعار عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية ينتزع ويحقق الخنجر الخاص بالقعدان اللقاية في درهام التحدي. نهني المشاغب على هذا الفوز المستحق وخطف مقدم ناموس هذا الشوط المميز في هذا الختام الكبير. هذا هو مقدم لحظة انتزاعه وتحقيقه للخنجر في درهام التحدي. تهانينا والناموس للمشاغب ولأولاده وأبنائه الكرام على هذا الفوز. وننتظر انطلاقة الأشواط الرئيسية الخاصة بسن الإجذاع. طبعا هناك المسافة 6 كيلومترات في هذا أو هذه الأشواط تحديدا، أشواط الإجذاع. ننتظر انطلاقة شوط الشلفة الخاصة بالإبكار، المسافة 6 كيلومترات، بالإضافة إلى الجائزة القيمة التي رصدت شلفة فضية و700,000 ريال قطري كهدية لصاحب المركز الأول، وجوائز نقدية قيمة حتى المركز العاشر. بعد ذلك الشوط الخاص بالقعدان وختام الفترة الصباحية في هذا الصباح في درهام التحدي. آخر الأشواط سيكون الخنجر الفضي الخاص بالقعدان الإجذاع، وبالإضافة مع الخنجر هناك جائزة نقدية قيمة
عبارة عن 500,000 ريال قطري لصاحب المركز الأول، وتسلسل الجوائز حتى المركز العاشر جوائز نقدية قيمة. نتمنى التوفيق للجميع إن شاء الله في انتظار انطلاقة هذه الأشواط الخاصة بسن الجذاع. ونذكر الإخوان المتابعين في الوطن العربي الكبير من يتابعون انطلاقات ميدان التحدي درة ميادين سباقات الخليج، من ينتظرون ويتابعون هذا الحدث المهم في هذا اليوم الخاص بدرهام التحدي. نذكر أن الانطلاقة إن شاء الله ستكون في تمام الساعة 3:30 بعد ظهر هذا اليوم إن شاء الله، الفترة المسائية الخاصة بالكبار من الثنايا ومن الحول والزمول. نتمنى إن شاء الله التوفيق للجميع. بعد ذلك يسدل ستار هذا الموسم المليء بالأفراح، المليء بالمتعة والإثارة، المليء بتحقيق النواميس لكل عشاق الأصالة في الخليج من حضروا هنا في ميدان التحدي درة ميادين الخليج وأقواها وأجملها في هذا العالم الساحر، وهذا الميدان الذي يحظى بالدعم والرعاية الخاصة من سمو أمير البلاد المفدى يحفظه الله ويرعاه. نتمنى إن شاء الله للجميع التوفيق والسداد والناموس في هذه الأشواط وهذا اليوم الخاص بدرهام التحدي. الاستعدادات الأخيرة لانطلاقة هذا الشوط، شوط الجذاع، والمسافة هي 6 كيلومترات في هذا الصباح، وشوط خاص بالإبكار. نتمنى إن شاء الله للجميع التوفيق. كان موسما جميلا بالنسبة لمن حضروا هنا في ميدان التحدي درة ميادين الخليج هنا بمنطقة الشحانية. كانت أيضا لحظات جميلة ولقاء أخويا مميز جمع بين أبناء الخليج هنا بهذه الرياضة العربية الأصيلة التي تحظى بالاهتمام الخاص والرعاية هنا تحديدا في دولة قطر الحبيبة التي تولي الاهتمام بموروث الآباء والأجداد. هذا العالم الساحر الذي يحظى بحب من شريحة كبيرة من أبناء الخليج الحاضرين والمتابعين في الوطن العربي الكبير من يتابعون ميدان التحدي وانطلاقاته الجميلة. هذه متابعينا مشاهدينا الكرام على الهواء مباشرة الاستعدادات الأخيرة لانطلاقة واستعداد هذه المجموعة، الحقيقة مجموعة مميزة ننتظرها، وننتظر أيضا إبداعات هذه الشعارات العملاقة في هذا العالم الساحر لتقديم صورة جميلة، صورة مميزة لهذه العروض الجميلة التي تقدمها هذه الأصايل في ميدان التحدي والصراع والنزاع من أجل خطف الشلفة الذهبية الفضية، طبعا خاصة بسن الجذاع. 6 كيلومترات هي مسافة مقررة لهذا السن. هناك 700,000 ريال تنتظر الفائز بالمركز الأول، جائزة قيمة لصاحب المركز الأول. سعيد الحظ من في هذا الشوط، سعيد الحظ من في هذا الشوط الذي سيحظى بهذه الجائزة الكبيرة، وبعدها أيضا جوائز حتى المركز العاشر، جوائز نقدية قيمة رصدت في درهام التحدي. الاستعدادات الأخيرة متابعينا مشاهدينا الكرام في هذا الشوط، ويسرني أن أحيل الميكروفون في هذا الشوط لأخي وزميلي المبدع بسام الشمري معلقا على هذا الشوط وشوط الشلفة الخاصة بالإبكار.
بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الحفل الكريم، مشاهدينا مستمعينا الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام الخالدة. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. رحب بكم أجمل ترحيب في هذه الانطلاقات المميزة، في هذا التحدي الجميل، في مهرجان تحدي قطر، بانطلاقة الشوط الخامس لفئة الإجذاع إبكار. هناك شلفة بالإضافة إلى 700 ألف ريال قطري تنتظر إحدى هذه الأسماء والشعارات المنطلقة في مسار هذا الشوط. هناك 6 كيلومترات هي رحلتنا المتواصلة مع هذه الأسماء الكبيرة، مع هذه الشعارات المميزة التي تشارك وتنطلق باحثة عن هذه الشلفة الغالية. انطلاقة صدمة، الشاهينية والشاهينية، أزمة والذاير، القحيدية ومخلفة، هذبة والعيطموس، العيون والمحروسة، شفرة ونسيم، مسرة وسقطرة، تنبيه ونفل، الجذابة وفن، مرارة والفايزة، بلشة ومظنة، الغناطر ولمحة، شهبار ومهابة، الحرقة ورشيدة، جنان وحبوبة. 31 اسم ينطلق مشاركا في هذا التحدي الكبير، في هذه المنافسة المميزة مع هذه الشعارات الكبيرة التي تلتقي على أرضية ميدان التحدي، ميدان الشحانية. نتابع مجريات هذا الشوط، نتابع المنافسة مع البداية. أول الأسماء يتواجد الأنيق مع العيطموس، حاضرة وحاضر الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند يتواجد في هذا الانطلاق المميز، في هذا التحدي الجميل. بينما المركز الثاني القادمة والمتواجدة حبوبة بشعار عبد الهادي بن حمد بن تراحيب بن نايفه الهاجري يشارك في المرتبة الثانية. بينما المركز الثالث أتابع شعار الأنيق القادم والمشارك بكل قوة يتواجد مع المحروسة ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند مشاركا في هذه المنافسة، يتقدم في هذا التحدي. بينما هنا العيون قادمة بدأت تتسلل أيضا بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند الذي يقدم أكثر من اسم هنا متواجدا منطلقا طامعا وطامحا لانتزاع الشلفة الفضية. يتقدم هذا الشعار الكبير. بينما هنا المركز الخامس أيضا مع الشعار الأنيق تتواصل فن بكل فنون هذا الشعار المميز، شعار ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند والشرس راشد بن بط الزعبي في المتابعة والتضمير. يتابع فن التي تحتل المرتبة الخامسة في هذا التحدي، في هذا الانطلاق المميز. هذه النتيجة مشاهدينا مستمعينا الأفاضل للخمس المراكز الأولى، للخمس الأسماء الكبيرة التي تشارك في هذه المنافسة المميزة والخطيرة من أجل الشلفة ومن أجل 700 ألف ريال قطري التي تنتظر عند خط النهاية. نتابع شعارات العمالقة، شعارات الخبراء، شعارات كبار المضمرين وعمالقة الملاك الذين يلتقون في هذا التحدي الجميل، في هذه المنافسة المميزة مع مهرجان تحدي قطر. نتابع المنافسة في هذا العالم الساحر، في هذا العالم المميز، في هذا التراث الجميل. نتابع البداية، نعود مباشرة مع الصدارة. هناك العيون من تمهد الطريق نحو الانتصار الغالي، نحو الشلفة الفضية بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ينطلق يسيطر على زمام الأمور، محتكرا هنا الثلاث المراكز الأولى أو الأربع المراكز الأولى. محمود بن محمد بن سالم الوهيبي البرفيسور يتابع العيون، ويتابع أيضا العيطموس والمحروسة، ولكن فن أيضا بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ولكن بمتابعة أحد عمالقة التضمير الشرس راشد
بنبطي الزعبي يتابع يراقب هذه المنافسة المميزة مع الشعار الأنيق الذي ينطلق محتكرا الثلاث المراكز الأولى التي تنطلق في هذا المسار المميز في هذا التحدي الجميل العيون مع الصدارة. أو هناك فن على المركز الثاني وثالثا المحروسة، 3 مراكز بالشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، ولكن نتابع الاسم القادم شعار البرنس يتواجد مشاركا في هذه المنافسة غادما من أجل الشلفة، يتواجد مع الحرقة محمد بن طالب بن محمد بن عقيل مشاركا منطلقا في هذا التحدي شعار البرنس الذي يتابع ويراقب هذه المنافسة. بينما المركز الخامس وصل الشعار الأنيق غادما مع مرارة متواجدا في هذا التحدي. وصلت مرارة لكي تلحق في ركب المقدمة، لكي تلحق في شوارد الأنيق التي تنطلق متواجدة في هذه المعركة الطاحنة في هذا الصراع المميز من أجل الشلفة الفضية. مرارة على المركز الخامس، ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، أيضا الشرس راشد بن بطي الزعبي يتابع هذه المنافسة يراقب هذا التحدي الجميل. هنالك أسماء لم يحن موعد وصولها تترقب اللحظات الأخيرة لكي تنقضوا على الشلفة. الله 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 في ملتقى الكبار، في تواجد العمالقة، في هذا الرمز الغالي، في هذا التحدي الكبير، في هذا المهرجان المميز. سيل جارف يقترب من الأسماء الكبيرة، من النجوم التي سطعت في هذا العالم الساحر، التي تواجدت في هذا التحدي الكبير. هناك فن على الصدارة بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، الشرس راشد يتابع هذا التحدي. بينما هناك المحروسة بدأت تتحرك في هذه اللحظات مع شوارد الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند، البروفيسور محمود بن محمد بن سالم الوهيبي متابعا للمحروسة التي بدأت تتسلل بدورها إلى المقدمة وإلى الصدارة. بينما المركز الثالث وصلت الحرقة مع الوالد محمد بن طالب بن عقيل الذي يشارك في هذا التحدي ويتواجد في هذه المنافسة المميزة. المركز الرابع مرارة المسند على المركز الرابع بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. هجن السيلية قادمة مع القحيدية صاحبة الشلفة الإنتاج في مهرجان ختام سمو الأمير المفدى. تقترب هنا القحيدية، بدأت تتسلل من موقع إلى موقع، وصلت إلى المركز الثالث وعينها على صدارة الشوط. رابعا مرارة بشعار الأنيق، وخامسا أتابع مسرة القادمة المتواجدة من أجل التحدي بشعار زيد بن محسن بن علي بن طيثابان نديلة. الله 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 وصلت مقاتلات هجن السيلية في هذه المعركة الطاحنة من أجل الناموس ومن أجل الانتصار. المحروسة القحيدية هنا اللورد يقترب من الإنجاز، يقترب من الشلفة القحيدية تتسلل البداية بشعار هجن السيلية. المحروسة على المركز الثاني بشعار الأنيق ناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. ثالثا هنا شعار هجن السيلية مسرة يا مسرة قادمة مسرة بشعار زيد بن محسن بن نديلة يتقدم ينطلق في هذا التحدي. الشلفة تنتظر مع اللحظات الأخيرة. القحيدية مسرة هجن السيلية زيد بن محسن بن نديلة، اللحظات الأخيرة ولعت. الله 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 هجن السيلية القحيدية مسرة. هناك السلامات إلى اللورد حيث يتواجد في العاصمة البريطانية لندن. تهانينا لهجن السيلية الشلفة مع القحيدية، والقحيدية تفوز بناموس هذا الشوط. تهانينا وألف مبروك على هذا الانتصار. مشكور يا مولر من حقق هذا الإنجاز مع القحيدية مقدمة هذا العرض المتميز. المركز الثاني مسرة لزيد بن محسن بن نديلة، المركز الثالث المحروسة لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز الرابع وصلت نسيم لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند. المركز
الخامس وصلت أزمة لهجن السيلية. هكذا مشاهدينا مستمعينا الأفاضل تابعنا المنافسة، تابعنا التحدي في شلفة الإجذاع، في هذا التحدي المميز، في هذه المعركة الطاحنة، في ملخص هذا الشوط المميز. تهنئة خاصة للورد عبد الله بن سعيد العيدة هناك في العاصمة البريطانية لندن، حيث يتواجد اللورد متابعا مراقبا نجما ساطعا كعادته دائما، منتزعا الشلفة الفضية مع القحيدية التي حققت هذا الإنجاز على التوالي. شلفة الإنتاج في ختام سمو الأمير المفدى، والآن شلفة التحدي ناموس عن ناموسين، الإنتاج وشلفة التحدي. 8 دقائق 57 ثانية، 4 أجزاء من الثانية، كسرت حاجز ال9 دقائق. القحيدية تنتزع الناموس وتهدي السلامات إلى هجن السيلية. تهانينا لعبد الرحمن بن عبد الله العيدة الذي كان مراقبا ورافعا راية الناموس. تهانينا وألف مبروك على هذا الانتصار. المركز الثاني مسرة 8 دقائق 57 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لزيد بن محسن من ديلة على فوز مسرة في المركز الثاني. مقدمة هذا العرض المتميز في هذه المنافسة الجميلة. بينما شعار الأنيق حصل على المركز الثالث مع المحروسة 8 دقائق 59 ثانية، 9 أجزاء من الثانية. تهاني والناموس لناصر بن عبد الله بن أحمد المسند على فوز المحروسة في المركز الثالث. تهانينا والناموس على فوز المحروسة في المركز الثالث. تهاني والناموس لهجن السيلية، وتهنئة خاصة لحمد بن راشد بن راي المري من تابع القحيدية في شوط الإبداع والإمتاع، في شوط الإجداع. شوطنا السادس مشاهدينا الكرام، وخنجر الإجداع القعدان والزميل مسعود الحريري له الكلمة، ولكم حسن الاستماع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها الإخوة مشاهدينا ومتابعينا الكرام، شكرا يا بسام. وهذه انطلاقة شوطنا وشوط الخنجر، شوط الخنجر وشوط هذا الشوط جائزته 500 ألف ريال قطري زائد الخنجر الفضي. وهذه النخبة من هذه الأسماء المنطلقة. وشوطنا هنا نتابع في هذه اللحظات لسن الجذاع، سن الامتاع والمسافة 6 كيلومترات. تابعوا وأيضا تابعوا هذا الشوط، وتابعوا هذا التحدي، وتابعوا هذا الانطلاق في هذه اللحظات وهذه الأسماء المشاركة في هذا المهرجان، مهرجان التحدي، مهرجان التحدي، وهو ختام المراكيض أيضا في هذا الموسم. نتابع هذا الانطلاق ونتابع المقدمة والصدارة هناك مع معزم على المركز الأول لسالم بن عنزام بن خاتم النعيمي على المركز الأول وعلى المقدمة، بينما المركز الثاني ومن يصل في هذه اللحظات ويغير إلى مقدمة الشوط الباز لهجن السيلية، لهجن السيلية شعار القحيدية. ها هو تشاهدون هنا في هذه اللحظات، هنا بهذا الانطلاق. كما نهني عبد الله بن سعيد العيدة على ناموس القحيدية اللي انتزعت ايضا الشلفة. المركز الثاني معزم هنا لسالم بن عنزام بن خاتم العنزان النعيمي على المركز الثاني. المركز الثالث وصل مرموق، وصل ايضا في هذه اللحظات، انطلق مرموق هنا في هذه اللحظات لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة على المركز الثالث، منطلق ومندفع في هذا الشوط. وشوط الخنجر، شوط الخنجر، بينما المركز الرابع ومن يصن على المركز الرابع في هذه اللحظات نتابع ظبيان علي بن زيد بن محمد بن محسن بن ديلة اللي على المركز الرابع. المركز الخامس نتابع هناك اللي على المركز الخامس في هذه اللحظات. نتابع هناك الباسل لمحمد بن عبد الرحمن بن محمد بن هلال ايضا هنا في هذه اللحظات، منطلق مع هذا الشوط، ومنطلق هنا الباسل في هذه اللحظات. الخمس المراكز الاولى. الله يا هذا الشوط، الله على هذا الاداء والتميز. ونعود الى المقدمه والصداره هناك مع الباز
وشعار الشلفة، شعار الحيدية. الله يا العيدة. أيضا من يقدم لنا نوادر في هذا الصباح في هذا المهرجان، مهرجان التحدي على المركز الأول مع الباز لهجن السيلية. المركز الثاني معزم هنا في هذه اللحظات. نتابع معزم لسالم بن عنزان بن خاتم النعيمي على المركز الثاني في هذه اللحظات، ويغير إلى المقدمة. يا سلام في رصيد رمز المحليات في الختامي. الله يا بن عنزان، يا بن عنزان، يا بن عنزان، يا راعي الشعار البرشلوني. الله يا بن عنزان. بينما هناك المركز الثالث مرموق الإنجازات في العام الماضي في رصيد رمز، وأيضا وصيف الرمز 3 مرات. ها هو تشاهدون مرموق بوشريدة، صالح بن حمد بوشريدة. بينما المركز الرابع ظبيان يا ظبيان لعلي بن زيد بن محمد بن محسن البحيح. أيضا على المركز الرابع المركز الخامس شاهد اللي قادم النيتو قادم مع المركز الخامس، ومع هجن السيلية قادم النيتو مع المركز الخامس. الله يا هذا الشوط، الله يا هذه الأسماء المنطلقة والمندفعة في هذا الشوط. شوط الخنجر الفضي. الله يا هذا الشوط والتحدي. ولكن نعود إلى معزم بن عنزان. يلا يا سالم، يلا على هذا الأداء والتحدي مع معزم لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي على المركز الأول وعلى المقدمة. منطلق معزم في هذه اللحظات. ونتابع أداءه وتميزه في هذا الشوط ودفعه التلقائي وعصاته مثبته وعينه على الخنجر، يبي يقيض على الخنجر. أيضا يا سلام معزم الإنجازات، معزم الخناجر مع المركز الأول في هذه اللحظات. بينما المركز الثاني يصل الباز لهجن السيلية هنا في هذه اللحظات، وعبد الله بن سعيد العيدة وبالراية. يا سلام. ولكن الله يا مرموق بدأ مرموق في هذه اللحظات. بدأ بالانطلاق كعوايده دائما وابدا. هنا نتابعه وما قدم لنا في الختام مرموق، وما قدم لنا في الختام من خدمة أيضا خدم متعب لين انتزع الرمز. ونشاهده في هذا الشوط، نشاهد مرموق لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة على المركز الثاني. المركز الثالث هنا يتأخر الباز لهجن السيلية. والمركز الرابع ظبيان يا ظبيان لعلي بن زيد بن محمد بن ديل. المركز الخامس نرى هنا في هذه اللحظات رهيف لصالح بن حمد القمرة. وأيضا نتابع في هذه اللحظات كما ننوه بالتتويج بعد نهاية هذا الشوط. يا سلام. هناك أيضا شعار المنخس أيضا قادم، شعار أيضا صولجان اللي يقدم العروض الممتازة. الله. ولكن نعود وإن سألتونا عن الموقع، وإن سألتونا هنا مع بوابة 1500 متر الأخيرة. الله يا مرموق. شوفوا مرموق انطلق إلى المقدمة، اندفع إلى المقدمة لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة على المركز الأول على المقدمة. الله يا سلام يا مرموق. الخنجر مهرجان التحدي على ميدان التحدي. الله يا سلام على انطلاقة مرموق لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة. بينما المركز الثاني نرى هنا معزم لسالم بن عنزان بن خاتم العنزان النعيمي. المركز الثالث شوفوا اللي قادم النيتو قادم. يا سلام يا النيتو لهجن السيلية. وأيضا وصول من شجاع للهديفي، شجاع لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. روح يا الهديفي روح. متعب وصل، صاحب الخنجر المفتوح وصل. الله
يا متعب لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة، والإمبراطور يصل. يا سلام، شوفوا أن أيضا قدوم الإمبراطور في هذه اللحظات منطلق ومندفع في هذا الأداء. محمد بن علي بن قريع ولكن نعود إلى المقدمة. مرموق ولكن الله يا شجاع لهذه اللحظات، ولكن الأسد محمد بن علي بن قريع المري. الأسد ومتعب على المركز الرابع، والخنجر مع مرموق. اصمد يا مرموق، ولكن الله يا سلام، الله عليك يا الإمبراطور، الله عليك على المركز الثاني. مع أيضا الأسد، الخنجر مع مرموق ومع الأسد. شجاع الأسد أيضا في اللحظات الأخيرة، اللحظات الخطيرة على خط واحد، ولكن الإمبراطور مع الأسد. شجاع. تهانينا لك يا الهديفي، يا حمد يا بن غانم يا بن سلطان يا الهديفي. تهانينا لزيد بن محسن بن ديلة. سلامي على هذا الأداء وعلى شجاع اللي انتزع الخنجر. سلام يا الهديفي، سلام لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي الانتزاع. شجاع والتهنئة موصولة أيضا. بينما المركز الثاني مرموق لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة اللي وصل على المركز الثاني. المركز الثالث الأسد لمحمد بن علي بن حمد بن قريع المري، أيضا كلها على خط واحد. يا سلام يا التحدي. المركز الرابع أيضا من يصلنا؟ اللي وصلنا متعب لصالح بن حمد بن صالح بوشريدة المري. المركز الخامس النيتو من وصلنا لهجن السيلية على المركز الخامس. شاهدنا هذا الشوط، الله يا هذا الشوط والتحدي ونخبة الجذاع، نخبة الامتاع والخنجر اللي انتزعها. شجاع يا أيضا اللي انتزع مع الهديفي. سلام وتحية واحترام لزيد بن محسن بن ديلة من قاد لنا شجاع وأيضا وأوصله إلى خط النهاية بهذه الخنجر. شوفوا الثلاثة اللي وصلت كلها على خط واحد، على تحدي واحد، بتنافس واحد وشيق. يا سلام يا شجاع اللي انتزع الخنجر. سلام وتحية واحترام نتابعها أيضا لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي. وأيضا توقيت شجاع 9 دقائق ثانيتين بدون أيضا أجزاء من الثانية. تهانينا لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي على فوز شجاع وانتزاع لهذه الخنجر. بينما وصل على المركز الثاني مرموق 9 دقائق ثانيتين وجزء واحد من الثانية. تهانينا لصالح بن حمد بن بوشريدة. بينما وصل على المركز الثالث اللي قدم العرض الممتاز الأسد، توقيتها 9 دقائق ثانيتين وجزئين من الثانية. ونهنيك يا الإمبراطور محمد بن علي بن قريع المري. أما الآن الكلمة تنتقل إلى زميلي العزيز محمد بن بريك المري. شكرا للزميل مسعود الحريري ولكافة الزملاء. نصل مشاهدينا الأعزاء أيها الحفل الكريم إلى ختام منافسات مهرجان التحدي وأشواط مهرجان التحدي لسن الصغار، الحقائق واللقايا وكذلك الجذاع، حيث شهد صباح هذا اليوم إقامة رموز مهرجان التحدي تحدي قطر لعام 2019. أهنئ جميع الفائزين في الفترة الصباحية اليوم، ونتمنى إن شاء الله التوفيق للمشاركين في أشواط الفترة المسائية. نصل إلى لحظات التتويج ولحظات التكريم برموز المهرجان، حيث شهدنا في الفترة الصباحية قبل قليل إقامة 6 أشواط من برنامجنا لهذا اليوم 25 من شهر إبريل لعام 2019. يوم تاريخي للفائزين، يوم كبير اليوم هنا في دولة قطر وفي ميدان الشحانية لملاك الهجن. هذه مكاتب اللجنة المنظمة لسباقات الهجن، ونستعرض نتائج وقائمة بأسماء الفائزين، ونستذكر أيضا الفائزين اليوم. برمودا هي من خطفت الشلفة الفضية مع سعد بن سالم بن شعيل. حواس هو من خطف خنجر القعدان مع عبد الله بن حمد بن شعيل. أفراح شوط اللقاية خطفتها أفراح مع جابر بن حمد بن حسين الجرحب. بينما مقدم هو من خطف خنجر اللقاية القعدان مع عبد العزيز بن خالد العطية. القحيدية فازت بشوط الجذاع من هجن السيلية المملوكة لعبد الله بن سعيد العيدة. بينما شجاع
هو من خطف خنجر القعدان مع ممثل المعيذر حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. تهانينا والناموس. وننتقل في هذه اللحظات إلى تتويج الفائزين وتكريم الفائزين في صباح هذا اليوم برموز مهرجان التحدي. البداية مع سن الحقائق، وفي هذه اللحظات سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن يستعد لتتويج الفائزين في مهرجان تحدي قطر لدول مجلس التعاون الخليجي. نشاهد في هذه اللحظات ذهبت به برمودا نائب رئيس اللجنة المنظمة لسباقات الهجن وشلف الحقائق برمودا، هي من خطفت شلف الحقائق البكار مع سعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل، وهذا هو عبد الله بن سالم بن شعيل يستلم شلفة برمودا اليوم من خطفت الشلفة. تهانينا والناموس. وهذا هو أيضا سالم بن حمد بن شعيل وعدد من محبين ومشجعين شعار بن شعيل. تهانينا والناموس. أيضا بن هدوب مع بن شعيل يستلم الشلفة الفضية. ناصر بن هدوب. تهانينا والناموس على هذا الفوز لسعد بن سالم بن عبد الله بن شعيل على اختطاف برمودا لشلف الحقائق البكار. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق. وأيضا شوط خنجر القعدان فاز به حواس، وسالم بن حمد بن شعيل يرفع الخنجر عاليا. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق لآل شعيل اليوم، لسالم بن حمد بن شعيل ولعبد الله بن سالم بن شعيل انتزاع رموز الحقائق في مهرجان التحدي. تهانينا والناموس. الخنجر والشلفة مع برمودا ومع حواس. تهانينا والناموس والصور واللقطات التذكارية الجميلة التاريخية للفائزين في صباح هذا اليوم مع نائب رئيس اللجنة. نصل إلى سن اللقاية. أفراح هي من انتزعت واختطفت شلفة اللقاية البكار مع علي بن حمد بن حسين بن جرحب. المضمر الموهوب يختطف شلفة اللقاية البكار مع أفراح. ونشاهد أيضا محمد بن حمد بن جرحب وجابر بن حمد بن جرحب وناصر بن حمد بن جرحب أشقاء الموهوب. وتهانينا وناموس للوالد حمد بن حسين بن جرحب داعم هذا الشعار. جابر بن جرحب يرفع الشلفة في هذه اللحظات احتفاء بفوز أفراح بالشلفة الفضية اليوم. وهذا أيضا ناصر بن حمد بن حسين بن جرحب مع سعادة عبد الله بن محمد آل الشيخ الكواري. تهانينا والناموس للوالد حمد بن حسين بن جرحب مالك أفراح على هذا الفوز المستحق. ونصل في هذه اللحظات إلى خنجر اللقاية القعدان فاز به مقدم المملوك لعبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية، وهذا هو المضمر المشاغب محمد بن خالد العطية من قاد مقدم للفوز بشوط اللقاية القعدان في مهرجان التحدي. تهانينا وناموسيا المشاغب على هذا الفوز المستحق. مقدم ينتزع هذا الخنجر. التهاني أيضا للوالد عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية. تهانينا وناموس جانب أيضا من محبين هذا الشعار ومشجعينه سواء من العطية أو من أبناء السلطنة. تهانينا والناموس على هذا الفوز المستحق في صباح هذا اليوم. تهانينا للوالد عبد العزيز بن خالد بن عبد الله العطية وللمضمر المشاغب محمد بن خالد العطية. ننتقل إلى رموز الجذاع. القحيدية فازت بشلفة الجذاع البكار بشعار هجن السيلية المملوكة للورد عبد الله بن سعيد العيدة. تهانينا والناموس. نرفع ونزف التهاني إلى اللورد في مقر إقامته هناك في العاصمة البريطانية لندن. تهانينا والناموس على الهواء مباشرة. يتابع أكيد اللورد في هذه اللحظات. وبن حلفان يستلم الشلفة الفضية للقحيدية نيابة عن اللورد. تهانينا والناموس لمحمد بن علي بن حلفان، وأيضا لعبد الله بن سعيد العيدة ولصالح بن ناصر العيدة، وكذلك لحمد بن راشد بن راية على هذا الفوز المستحق. أما الآن نأتي إلى ختام أشواط الفترة الصباحية وشوط الجذاع القعدان. فاز به شجاع مع حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. ويظهر في هذه اللحظات زيد بن محسن بن نديلة
أو حمد بن محمد الشراب نيابة عن حمد بن غانم بن سلطان الهديفي. تهانينا والناموس لحمد بن غانم بن سلطان الهديفي انتزاع الخنجر الفضي، وتهانينا أيضا لزيد بن محسن بن نديله ولحمد بن محمد الشراب. نصل مشاهدينا الأعزاء إلى ختام أشواط الفترة المسائية. نذكر السادة المتابعين بأن انطلاقة الفترة المسائية في تمام الساعة 3:30. حتى ذلكم الملتقى، دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا ما هذا رهبت باخطابها
أسأل الله سبحانه وتعالى أن يطعمني وإياكم من ثمار الدنيا ومن ثمار الآخرة، فلك الحمد ولك الشكر، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. ثمرات القرآن، رمضان كله بركة. مهرجان تحدي قطر تشاهدونه اليوم 5:30 صباحاً و3:30 عصراً مباشرة على قناة الريان. ليالي سوق واقف تشاهدونها غدا 10:10 مساء على قناة الريان.